This dua has 100 segments, and each segment contains 10 names of the Almighty Allah, with the exception of segment 55, which has 11 names. Altogether, this sacred dua has 1001 names of Allah Tabaraka wa Ta'ala. After each segment, recite Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khallisna minan nari ya Rab. Glory be to you, there is no God but you. Help, help, protect us from the fire, O Lord. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man khalaqa fasawwa, Ya man qaddara fahada, Ya man yakshiful balwa, Ya man yasma'un najwa, Ya man yunqidhul gharqa, Ya man yunjil halqa, Ya man yashfil marda, Ya man adhaka babka, Ya man amata bahya, Ya man khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. من في البر والبحر سبيله، يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب هيبته، يا من في الميزان قضاءه، يا من في الجنة ثوابه، يا من في النار عقابه. يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيب، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحير، يا من به يستأنس المريد، يا من به يفتخر المحبون، يا من في عفوه يتمه الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. اللهم إني أسألك باسمك
یا حبیب یا طبیب یا غریب یا رقیب یا حسیب یا مهیب یا مثیب یا مجیب یا خبیر یا بصیر. همه با هم سبحانک یا لا اله الا انت الغوث. همه صدا بزنن یا رب یا اقرب من کل غریب یا احب من کل حبیب یا ابصر من کل بصیر یا اخبر من کل خبیر یا اشرف من کل شریف یا ارفع من کل رفیع یا اقوى من كل غبي یا اغنى من كل غني یا اجمد من كل جواد یا ارأف من كل رؤوف. سبحانك یا همه جوونا صدا بزنن یا غالبا غیر مخلوق یا صانعا غیر مسلوب یا خالقا غیر مخلوق یا مالکا غیر مملوک یا قاهرا غیر مقهور یا رافعا غیر مرفوع یا حافظا غیر محفوظ یا ناصرا غیر منصور یا شاهدا غیر غائب یا غریبا غیر بعید. یا خالق النور یا مدبر النور یا مقدر النور یا نور کل نور یا نورا قبل کل نور یا نورا بعد کل نور یا نورا فوق كل نور یا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا لا إله إلا يا من أتاه شريف یا من فعله لطیف یا من لطفه مقیم یا من احسانه قدیم یا من قوله حق یا من وعده صدق یا من عفوه فضل یا من عذابه هاد یا من ذکره حول یا من فضله عمید. سبحانك یا
نسألك باسمك يا مسهل يا مفسر يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منول يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يحيي ولا يحيى يا من يسأل ولا يسأل يا من يطعم ولا يطعم يا من يجير ولا يجار علي يا من يقضي ولا يقضى علي يا من يحكم ولا يحكم علي يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد